سلام حبيباتي، مرحبا بكم في طبخ وتدابير مامي. نتمنى الفيديو تاع نهار اليوم ان شاء الله يلقاكم بصحة جيدة وبأحسن الأحوال ان شاء الله. كما راكم تشوفوا اليوم راح ندير معاكم المعجون، وهذا المعجون تاع كابويا. يعني كما راكم تشوفوا انا زغدت البلارة راه يبان بلي عاقد، وشوفوا اللون تاعو ما شاء الله. يعني هذا المعجون سهل وسريع التحضير واقتصادي. شوفوا لهنا انا لفته بالمغرفة وشوفوا ما شاء الله. يعني هذا تقدروا توجدوه في الدار، تعطوه للدراري يشربوا به قهوة، ولا الله مع شوية خبز ولا مع رك ثاني جبنين. وتقدروا ديروه حتى لتخت تقدروا ديروه به. على بركة الله قبل ما نبداكم الوصفة نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبيباتي الغاليات، في هذا الفيديو راح نقدم لكم زوج وصفات. تبعوا معايا الفيديو الأخير وتشوفوا الوصفة الثانية. لهنا كما راكم تشوفوا جبت كسرونه ثقيله، يعني المعجون كي نجو نديروه دائما نديروه في حاجه ثقيله. انا جبت هذا الكسرونه تاع النحاس او لا كوكوت مينيت، يعني ثاني هي تجي ثقيله يولم فيها نديرو المعجون. لهنا جبت هذا الكسرونه درت فيها كيلة تاع سكر، زوج كيلات تاع كابويه مرحيه، ودوك راح ندير مبشور ليمون او زيت سيترون. لهنا درت قسم مغرفه تاع قهوه تكون معمره، يعني كميه مليحه. ودرت قطرات من تاع لافاني، يعني لافاني تحبوا هذه ليكيد ولا تاع غبره. يعني لهنا راح ندير كلش بارد في بارد، ونزيد عليهم عصير تاع حبه قارص. يعني كما قلت لكم كلش في بارد في بارد. ولهنا شعلت عليها النار ونبقى هكذا نخلط ملقع، يعني نخلط مليح مليح حتى نحس بهذاك السكر بلي كامل ذاب. وتخلط مع ديك يعني هذا لابيوري تاع كابويا. يعني لما خلطناش مليح وخلينا السكر من التحت راح ينحرق لنا، والمعجون تاعنا هذا يتبدل اللون تاعو والذوق تاعو يتبدل هكذا. يعني من الاول نقوو شويه النار قسمة هكذا نحسو داك السكر ذاب، ومن بعد نقصلوها على نار متوسطه ونخلوها طيب. دوك هكذا نخليها طيب، ومنين داك لازم نحرك فيها. اول هنا شوفوا كي بدات، يعني هنا كانت بدات تغلي ودرت على نار متوسطه كما قلت لكم. يعني لا قويتوا لها النار تولي طرش في السما، وراح نحرق لكم بالتحت ويتبدل اللون تاعها. ولا درتوها نار قليله يعني راح تبطى باش طيب لكم. ولا هنا الوقت ما نقدرش نقول لكم شحال دالي وقت في الطياب. يعني هنا دالي تقريبا نص ساعه لاخاطش كانت كميه قليله، وقلت لكم كميه كبيره حدد لنا وقت اكثر. وشوفوا اللون ما شاء الله. يعني انا ما نحضروا لولادي، وانا كي خطرا وليدي درتو، يعني خطرا حضرتو جا وليدي كلا منه حتى شبع، وما عرفوش بلي تاع كابويا. مع الاخر عند بالو تاع مشماش. كي قلتو تاع كابويا قال لي ما بانليش كامل بلي ذوق تاع كابويا. يعني هذا سهل تقدروا تحضروه لولادكم بلا ما تقولوهم بلي درتوه بالكابويا، راح يحسبوا كامل بلي درتوه بالمشماش. وخاصة يعني هنا كي درتلو عصير ليمون يعني راه يبان يعطي الذوق تاع مشماش. ولا هنا راح نزيد نخلط فيها. يعني هنا شوفوا راها طابلي، لاخاطش كي خلط هكذايا يعني بانت القاع تاع كسرونه. وشوفوا الملعقه خشبيه كي عمرت هكذا شويه رفدت به، يعني ما ساليش ثمثم، يعني بقى لاصق في الملعقه الخشبيه. يعني على دليل بلي راهو طاب. ودوك راح ندير قدامكم واحد التجربه باش تعرفوا، يعني كي تحبوا تعرفوا المعجون تاعكم طاب ولا. هذه هي التجربه. لهنا راح نجيب صحن ونجيب هكذا مغرفه نعمرها. يعني هكذا في الصحن ندير مغرفة تاع معجون ونفرشها كامل نحلها. يعني انا هنا اسمها الصحن تاعي ما درت شويه كونجيلاتور، يعني لاصيت كذا ديروها في الكونجيلاتور حتى تبرد مليح. وديروا مغرفة تاع المعجون هكذاك سخونه. إذا ما تعرفوا يعني القوام تاع المعجون تاعكم، يعني شوفوا انا كي درت هذاك الخط ما تبدلش، يعني بقى هو في الوسط رغم ان المعجون مازال سخون. يعني دليل باللي طاب. ولا هنا شوف كي نديرلو هكذا راه يلصق. تسمى لهنا لازم توقف عليه، ما نزيدش نخليه يطيب اكثر. يعني شو راه مازال سخون وهكذاك، يعني راه بقى داك الخط في الوسط، يعني هذا راه باين بلي المعجون تاعي راه طاب. دوك نطفي عليه وما نخليش الكسرونه تاعو هكذاك يبرد. انا هذا عمرته فيه بلاره وما غطيتهاش يعني باش يبرد. واللي بقى لي شويه درتو في هذا لاكوب. وشوفوا ما شاء الله يعني اللون تاعو، وشوفوا الكميه اللي تحصلت عليها. يعني هكذا تقدروا تحضروه وتعطوه لوليداتكم مع الصباح ولا يدوه لونجا. يعني معجون صحي اقتصادي وسهل. ولا هنا الوصفة الثانية راح ندير معكم عصير،
يعني تاني صحي وسهل التحضير واقتصادي، ويعني وما في حتى حاجة آه يعني ما في حتى ملون، يعني كلش طبيعي. لهنا جبت هذا البلاندر كما راكم تشوفوا، درت فيه كاس تاع سكر، وراح ندير الزوج كيسان تاع كابويا، يعني كابويا وحدها ما فيها لا زرودية لا تشينا لا حتى حاجة. يعني شوفوا اللون تاعها والقوام تاعها. ودوك لهنا نزيد عصير تاع ليمون، ولهنا الليمون يعني كل واحد اللي يحب يدير نص يدير نص، واللي يحب يجي شويه بالقروصه يدير كاس. انا درت كاس باش يجيني بنه تاع قروصه. ولا دوك هكذا نخليه يتخلط مليح حتى داك السكر كامل يذوب. كما قلت لكم اللي يحب ما يجيش قارص بزاف يدير نص كاس. وهنا القارص هذا علاه جاني هكذا اللون تاعو شويه مايل الابيض. وقت كنت قارص قشرته ونحيت له دوك العظومه تاعو كامل، ودرتو في البلاندر حتى ترحى كامل، وما عاود صفيته نحيت كامل دوك الشوائب. والعصير اللي جا من تحت يعني كان عصير آه يعني طبيعي 100%، يعني كان مركز على ديك جاني هذاك اللون تاعو ابيض. يعني درت كاس، وانتم تحبوا تنقصوه باش ما تجيش قارص بزاف نقصوه. ولا هنا درت قطرة من تاع لافاني، ونزيد نكمل نخليه يترحى مليح. وشوفوا اللون تاعو ما شاء الله. ودوك راح نفرغه قدامكم، راح نجيب اناء ونفرغه قدامكم. يعني جبت انا هذا العلبة بلاستيكية هكذا باش نوريكم القوام تاعو كيفاش جا، وتشوفوا اللون في نفس الوقت. ولا هنا شوفوها خاثر. ولا دوك تزيدوا له الماء، يعني كل واحد يزيد له الماء على حسب واش يحب، يعني القوام اللي يحب يزيد عليه. وذوقوا السكر، يعني الا كان خصو السكر واحد يزيد له. ولا وهنا انا ما راح ندير له لا تشينا، يعني كما قلت لكم ما درت فيه لا تشينا لا زروديه، مش راح ندير له لا ياغورت لا والو، يعني نخليه هكذاك. وهكذا كي ما نديروش الياغورت راح يشد لنا مده طويله. ولا هنا جبت انا ريتله ونص تاع الماء، راح نزيد نخلطها، يعني نخلط هذاك العصير او الخليط هذاك هكذا. دوك نخلط فيه ونذوق. يعني كما قلت لكم اللي يحب ينقص كمية تاع القارص ينقص له، واللي يحب يزيد السكر يزيد، واللي ما يحبش يدير الماء كامل، يعني كل واحد على حسب الذوق تاعو. يعني انا وريتكم الطريقة، وانتم يعني ديروا فيه كما تحبوا. ودوك نذوق شوية ونشوفوا. يعني هنا كي ذقتونا جاني قوام مليح. ودوك تشوفوا الكمية شحال مدري، يعني شوفوا تحصلت على ريتلا ونص، وريتلا يعني زوج ريتلات ونص تاع عصير، يعني عصير طبيعي وصحي في نفس الوقت. يعني هكذا خير من تروحوا تشرو عصير تاع برا، يعني تجاك شغل اورانجينا اللي تتباع برا. ولا انا راح نفرغ قدامكم تشوفوا القوام تاعو. وفي الاخير نتمنى الفيديو تاع نهار اليوم او الوصفات تاع نهار اليوم ان شاء الله تكون عجبتكم ونال رضاكم، وان شاء الله تجربوها وتدخلوا الاراء تاعكم في لي كومونتير. وما تبخلوش عليا باللايك، وما تنسوش اشتراك في القناة اللي مازالوا ما اشتركوش. وفي الأخير نقولكم إلى اللقاء، إلى الملتقى مع وصفات جديدة إن شاء الله. سلام.